السلام عليكم اخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد. غبرت عليكم بزاف، وقع لي واحد المشكل. هادشي اللي وقع ليا ما غاديش تخيلوا. الناس اللي دخلوا عندي الانستغرام، فيسبوك، واتساب، اللي ما جاوبتوش اسمح لي بزاف بزاف بزاف. vraiment والله الا وصلت لواحد المرحلة اللي قلت بناقص من هادشي كامل، ما بغيت والو من هاد الدنيا، باغي غير الراحة. يعني بنادم ما داير له والو تيوصلك. قبل ما نبداو ونعاود لكم l'histoire ديالي من الاول حتى الاخر، نتمنى تابوناو في القناة، تفعلوا خاصية الجرس باش دائما يوصلكم الجديد. وهاد الايامات اللي هبط التفاعل يطلع عاوتاني. كما عرفتوا ان القناة خطره مشات، تمسحوا لي فيديو. اليوم غادي نقول لكم شنو وقع من الاول حتى الاخر. اول حاجة هي تساندوني في هاد الفترة، يعني طلعوا ليا شوية ال reach، بارطاجيو الفيديو فو معايا ب les commentaires، كومونتيرات زوينين، حيت vraiment هادشي اللي وقع ليا ما نبغي حتى واحد يوقع له. واليوم غادي نقول لكم شنو وقع ليا باش حتى واحد ما يطيح في هاد الغلط وكلشي يستافد، وحتى اللي مشات له القناة ديالو يعرف كيفاش يدير يرجع. بلا شك انكم عرفتوا 50% ديال القصة، ولكن ال50 الاخرى اليوم غادي نعاود لكم باش انكم ما تطيحوش في الفخ اللي طحت فيه انا. القصة مناش بدات؟ منين انني وقفت من اليوتيوب واحد الفترة بسبب العمل، بسبب stress ديال العمل وبزاف ديال الحوايج و les matériels اللي ما كانوش عندي، PC اللي كان خاسر ليا. المهم وقفت واحد المدة اللي تقريبا ما كاملاش شهر. المهم فهداك الشهر خسر ليا PC، صافي ما عندي كيفاش انني غادي ندير فيديو، انني غادي نمونطي. ما عليناش الاخوان، قلت اشنو غادي ندير، حشومه تعطلت على الناس، خصني نلوح لهم فيديو. مشيت انني غادي نصاوب PC ديالي، ديتو لواحد المعلم قال لي la carte mère. المعلم الثاني مشيت عنده زعما باش انني نتاكد، مشيت عنده قال لي لا هو ال BIOS ما ال BIOS كذا، هادي نفورماطيو ال BIOS هادي. المهم قلت له ال PC ديالي عندك، دير فيه داكشي اللي بغيتي. المهم خليتو له، قلت له شحال؟ قال لي انا نشوف ونقول لك الثمن. خليتو له، شافو، رجعت عنده قال لي الثمن تفاهمنا. قلت له صافي الله يسخر. قلت له انا نمشي للبنكه نتيري ونجي. قلت له ولكن الله يرحم الوالدين قول لي داك PC واش غادي يتصاوب، الا ما غاديش يتصاوب بلا ما نخسر الوقت وبلا ما نخسر هذا الجهد ديالي كامل نشري PC. هادشي اللي قلت باش انني غادي نصاوب بواحد الثمن اللي غالي، اللهم نشري PC نبقى نخسر فيه فلوس، نشري PC بالتالي غنتزير شوية وهادي عادي ما كاينش مشكل. المهم صافي مشيت ضربت الدويره، جيت عنده قال لي ودي PC ديالك راه processeur ما processeur تطلع له température. المهم داكشي علاش يشعل ويطفى وهادي. قال لي من الاحسن راه عندي واحد ال PC الا بغيتي تدخل عليه. نشوفو، شفتو، قلبتو، عجبني PC، تفاهمنا على الثمن، عطيتو فلوسو. قال لي شوف الا ما عجبكش هادي من هنا 3 ايام ردو ليا، الا راه مفورماطي ناضره بحر جايني من برا. المهم فورماطي ناضره من الصباح وانا خدام فيه. قلت له صافي الله يسخر. جبتو للدار بقيت خدام فيه نهار الاول نهار الثاني. المهم دخلت فيه الجيميل القناة ديالي، دخلت شفت داكشي باش انني مستعد انني نلوح الفيديو فرحان. mais هذيك الفرحة ما كملاتش، ما نكذبش عليكم. سديت PC، نعست، فقت ترقى la chaîne طارت، زيت التليفون. اي واحد كيما عرفتو، اي واحد عنده شي حاجة في الانترنت، يعني خدام في فيسبوك ولا يوتيوب ولا مطلع شي حاجة، يعني اول حاجة تيفيق تيهز التليفون تيدخل تيشوف شنو تما ويحطو. انا هزيت هذاك النهار التليفون تنتصدم بان ال mot de passe تبدل، فهمتي. هزيت PC تنقلب، قلت وايلي داكشي اللي تيعطيني PC اللي تيعطيني التليفون. نمشي يقولوا لي ال mot de passe تبدل بساعة. وايلي انا كنت الناس ال mot de passe تبدل كيفاش؟ عرفت الدقة جاياني من PC، بقاش التليفون شحال هادي هو عندي، ما عمري ولا درت شي حاجة، يعني عمري ولا درت شي حاجة. بقيت عرفتي يطلع لي واحد الدم، انا نقولها للمدام، كانت اخت المدام معانا، قلتها لها، طلع لهم الدم تا هما جاو تيقلبوا معايا، خونا بدل كلشي، بدل النمرة التليفون، بدل الجيميل ديال باش نريكوبيري، بدل اي حاجة دايرها. ما فهمش انا كيفاش دار لها، ما فهمش. عرفت تما راه من ال PC من جاياني الدقة. المهم ما عليناش، صافي مشيت ما بغيت ناكل ما والو، بقيت مصدوم. والله العظيم بقيت مصدوم، ما نكذبش عليكم. تجي عندي نسيبه تقول لي وإلا مشات قناة غادي تجي قناة، كيما عندك expérience باش انك تطلع قناه. عندي expérience، راه تجيني قناة باش انني نطلعها سهله. اي واحد بادي في هاد ال domaine هذا زعما وقرا عليه وكذا تجي عادي. باش ما نكذبش عليكم اخوتي، راه فوقاش بديت انا؟ راه بديت في 2012، اول دولار ديالي من يوتيوب راه حتى 2018 ولا 2019 بحال، يعني عاد قدرت انني نطلع القناة ديالي الحمد لله. ما مطلعهاش بشي حاجة اللي ماشي هي هذيك. كما شفتوا القناة ديالي فيها فيديوهات اللي زوينين من الاول حتى الاخر، تقدر تتفرج بهم مع والديك، حدا باك امك، ما كاينش مشكل، حدا ولدك عادي، انا ما عنديش مشكل. وتنحاول انني نحافظ على داكشي. هادشي ما تنديروش على قبل الفلوس ولا على قبل شي حاجة الشهرة ولا، باش ما نكذبش عليكم هادشي تيعجبني. تخيل تنقول صافي غادي نحبس هادشي، تندوز غير حدا شي حاجة، تنشوف شي تريبيه ولا شي حاجة تنشريها. هنا عرفت بانني انا تنبغي هذاك ال domaine، تنرتاح فيه. تنجي من الخدمة عيان، تنشعل ال PC، تنمونطي شي حاجة، تندير، ترتاح النفسية ديالي، ترتاح في هذاك ال domaine. المهم قلت هذه هي الاخرة ديالي، ما غاديش نعاود. كنت باغي نمشي نديكلاري، مشيت سولت باش انني نديكلاري عند البوليس، قالوا لي مرحبا جيب PC ديالك كذا ديالي. المهم ما عليناش، قلت صافي مشات قناة، غادي نتكونسونطرا على الخدمة، صافي هادشي ديال النت ولا شي حاجة غادي نبعد عليه، حيت تيمرضني، خاسر وقتي، خاسر فلوسي، خاسر بزاف ديال الحوايج، وانا تنعطيه هو ما عاطينيش. قلت صافي من الاخر غادي نبعد من هادشي وغادي نشد طريقي بشي حاجة اخرى. ولكن تخيلوا ما عاطينيش خاطري، انا باغي نبعد وهادشي تيقول لي اجي، فهمتي؟ ما عرفتش كي بحال شي واحد شادني، ما فهمتش. خونا بدل كلشي، دخل la chaîne، بدل السمية مع 12 ديال الليل، مسح لي فيديو، انا تنشوف تندخل la chaîne، كلشي مشى. طلع واحد ال live ديالو، هذاك ال live تيخالف سياسة اليوتيوب، ضربولو القناة مشات. وهاي اللي قلت انا خونا صافي مسح القناة ولا شي حاجة، بقيت تنطابيها ما تطلعش، ولا بدل السمية ولا مشكل. هادي كيفاش غادي نجبد هذاك ال lien ديالها؟ تندخل عندي قناة اخرى، تندخل تنشوف زعما الناس اللي داير لهم abonné، ما تلقاش، يعني هذه القناة ما داير لا abonné لا والو، القناة صافي مشات. ما عليناش الاخوان، صافي الصباح مشيت للخدمة، طالع لي الدم، قعد لي accident في خدمة. المهم الحمد لله خرجت شوية سالمه. ما رجعت للدار حتى تقريبا 6 ديال العشية، انني غادي نرجع مع 3، ما رجعت حتى 6 ديال العشية، رجعت السبيطارات من هنا لهنا. ما عليناش، داز عندي نهار مريض بزاف. المهم رجعت للدار، بقيت تنفكر شنو غادي ندير. السيبه ديالي لقيتها راها بصيفطه للناس ميساجات، للناس اللي تتعرف تسولهم كيفاش ان غادي دير ترجع القناة، واش عارفين شي واحد. المهم تتقلب كل واحد شنو تيقول لها، كاين اللي طلب لها 3000 درهم، كاين اللي طلب لها 5000 درهم. صيفطت لي واحد ال audio ديال واحد خونا بلا ما نذكروا السمية ديالو، مشهور، طلب 5000 درهم. قالت لي خونا راه مشهور يعني عطيو 5000 درهم. قلت لها لا، ديك 5000 درهم اللي يعني باش اننا غادي نعطيوها له، المهم نديرو قناة اخرى وكذا ونطلعوها، نديرو لها ads وهادي وهادي. قلت لها كاع ما تندخل 5000 درهم بهذه القناة انني نعطيها لخونا. خونا ما عارفش، قالت له راهي مشات له القناة وهادي وهادي وهادي، مشات لها قناة، قال لها 5000 درهم باش نحلو. ما عارفش شنو شحال هذيك القناة تجيب، ولا واش تجيب ولا ما تجيبش، واش. المهم الا كنتي حاصل غادي نزيدو نحصلوك، نزيدو نذبحوك، مجروح نزيدو نجرحوك، صافي. هادشي اللي تنعرفو حنايا العرب. صافي فين وقع هذاك المشكل، قلت صافي بناقص من هذا الشيء، ارتاحيت هذاك النهار ما نقص والو. نقول مع راسي اجي نشوف واحد خيتي هضرت معاها شحال هادي في 2017، واحد البنت كانت خدامه في فريق ديال يوتيوب. ما كنت هضرت معاها، قلت عندك هذاك الجيميل اللي مشى لي يكون بها باش نصيفط لها message. بقيت دخلت للجيميل الاخر اللي عندي، بقيت نقلب في هذوك les emails اللي مصيفط ترقاها. بعدا بان ليا شوية الضوء، ونصيفط لها message السلام اختي ça va كلشي مزيان هانيه، انا مشات لي قناة وهادي وهادي. هي صيفط لي واحد ال lien تقريبا واحد نص ساعة ولا هكاك، صيفطت لي lien. مشيت دخلت لهداك ال lien، عمرت هذيك، عطاوني واحد الاستماره، صيفط لهم message عمرتها. المهم دازت تقريبا 48 ساعة، ما كاملاش 48 ساعة جاي من الخدمة تيصيفطوا لي واحد نبدل ال mot de passe ديال الجيمايل، بدل ال mot de passe ديال الجيمايل. دخلت بدلت ال mot de passe، تحل الجيمايل، مشيت مسحت النمرة ديال خونا، درت النمرة ديالي، درت المهم جميع الحوايج درتهم باش ان اثر ديال فهمتي النمرة الجيمايل باش ن récupérer اي حاجة درتها ديال la sécurité. المهم ما عليناش، درت كلشي. فين درت كلشي بقات لي القناة دخلت ليها لقيتها ممسوحة supprimée، لقيت القناة ما غاديش ترجع. بقيت اشنو قلت غادي كما دخلت الاول غادي نشوف كيفاش الفيديوهات. مشيت دخلت الفيديوهات، قال لك ان يوتيوب ولا جوجل ما تتعرفش بكارت ولا دير معنا appel vidéo ولا صيفط لنا passeport ديالك، لا خصو يكون عندك تليفون باش كنتي تشحل هادي 9 شهور ولا PC ولا شي حاجة، المهم ولا ويفي ولا المهم داكشي باش تحل IP انا التليفون دوز عندي شحال هادي هو باش كنت نحل PC عندي، يعني واخا formaté كان عندي باقي عندي كلشي باقي عندي. المهم صيفط لهم، دخلت ال team ديالهم في تويتر، صيفط لهم message. مورا داكشي وانا ندخل المنتدى ديالهم، خربقت توصلت لعندهم، صيفط لهم message القناة ديالي راه تخترقات وهادي. شوية تيصيفطوا لي واحد استماره، ديك الاستمارة ما شفتهاش، ديك الاستمارة خصها ما تفوتش عندك 48 ساعة، الا 48 ساعة مشات فات يعني ما غاديش ترجع للقناة، صافي غادي تمشي نهائيا. ما شفت هذيك ال message داز تقريبا واحد ما كملش 24 ساعة، تندخل تنقرا ال message عاوتاني من جديد، ويلي دخلت عطوني هذيك الاستمارة عمرتها بالزربه تقريبا ما كاملاش حتى 3 سوايع 4 سوايع، رجعت لي القناة بفيديوهات ديالها بكلشي. فيديوهات كانوا privés، داكشي علاش ما شفتوهمش، علاش ما طلقتهمش في هذيك المدة، حيت كنت م dérangé، ما كنت يعني مريض في خطره، ما راشقه لي على حتى حاجة، داكشي علاش. الحمد لله رجعت القناة. اللي باغي نوصل ال message، حشومه عليكم اللي تيدير بهاد الفعايل، والله الا حشومه عليه. انا ما وصلت حد، ما جبت حد، غادي في طريقي شاد تيقاري وبنادم تيجي تي ينبشك، حشومه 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 حشومه. message الثاني، اي واحد حل شي compte يعني يحافظ على يدير سميتو الحقيقية اولا، تاريخ العمر ديالو الحقيقي، اي حاجة حقيقية اللي تبقى يعني باش فين يبغي يهضر مع ال support الا مشى له هذاك ال compte ولا شي حاجة يعطيهم المعلومات الحقيقية ديالهم. ثالث حاجة، ماشي اي site تدخل ليه بهذاك الجيميل باش حل القناة ديالك او compte فيسبوك ديالك، page ديالك ولا شي حاجة، خليه هذاك ال compte ديالك. ماشي اي mot de passe، mot de passe واحد دايرو في كلشي، mot de passe دايرو في الجيميل و les sites الاخرين. بغيتي تسجل في شي حاجة اخرى دير mot de passe اخر، حيت ديك ال data. تتمشي ليهم تتبقى عندهم، يعني يقدر يهز لك ال mot de passe، الايميل، يحطو تمايا ويحل لك القناة ديالك ويديك كلشي، ولا يديك الجيميل، ولا اي واحد مشات له قناة مرحبا به. يجي عندي داكشي اللي درت انا نزودو حتى هو، نقول له شنو غادي يدير، والكمال على الله. ماشي.